متابعينا الكرام، اليوم جبت لكم واحد الهوته اسطورية ديال بصح. اليوم كنت غادي ويتلقاني واحد من المتابعين ديال la page، قال لي خاي الاسطوري باغي نطلق منك وتعرض لي السيارة ديالي للبيع. داكشي اللي كاين ان شاء الله تعالى. انتم اي واحد عنده السيارة مرحبا، la page ديالكم او بالمتجر فابور بدون مقابل. اي واحد عنده السيارة يصيفطها لنا على الواتساب ديال la page ونعرضوها له للبيع بدون مقابل، فقط يكون فيها ثمن مناسب. اليوم جبت لكم واحد السيارة من العشاق ديال صحاب الخدمة اللي باغي يخدم على راسو. كنتي صنايعي حريفي ولا عندك يعني شي خدمة بعيدة ولا الى اخره وباغي شي سيارة على قد حد dépanner بها، هذه السيارة هذه ما غتلقاش بحالها. Golf 2 الحديد اللي خرجته المانيا وندمات عليه متابعينا الكرام هي لالا جولف 2. بالنسبة للحالة ديال السيارة متابعينا الكرام، انا شفتها وصلتها الطوموبيل ما نهضروش عليها، الصح والشاصي ديالها ما فيش غرام ديال المشكل، ما كاين لا accidenté لا ضرب لا جرح، الطوموبيل باقا bon état، واللي غادي يديها راه غادي يرحم من الوالدين على هاد السيارة هذه. اي واحد باغي هاد السيارة هذه راه ما فيها حتى شي مشكل، الموتور باقي مزيان، الروايد باقيين نقايه متابعينا الكرام. حاجة اللي ناقصه فيها هي واحد الصويرين دويره خفيفة على الصالون وراه غادي تولي طوموبيل في حاله جيدة متابعينا الكرام. والثمن ديالها فيها واحد الثمن مناسب. قبل ما نقولوا الثمن متابعينا الكرام، الموديل ديالها 86، الديوانه ديالها متابعينا الكرام 92، ديوانه 92، موديل 86، فيها واحد الثمن مناسب وقابل للمفاهمه من طبيعة الحال. والرقم ديال صاحب السيارة او لا الصديق ديال la page اللي متابع la page شنو علينا في هذا النهار هذايا غادي نخلي لكم هنايا، اللي بغى يتواصل معاه او لا يقضي معاه الغرض راه الرقم ديالو غتلقاوه بطبيعة الحال على الفيديو. قبل ما نقولوا الثمن نضربوا دويره على السياره. اجي معايا شد المتابعين السيارة كما كتشوفوا متابعينا الكرام، السيارة ديال الخدمه. هذه السيارة هذه ديال الناس اللي باغيين يخدموا على راسهم، حتى ديال العائله، يعني حتى عندك عائلة وليدات الى اخره، راه الطوموبيل ديال الصح والمتانه واقتصاديه. هي راها مازوت متابعينا الكرام، سبعة ديال الخيل، كتخلص الضريبة ديالها 700 درهم بطبيعة الحال. كما كتعرفوا ان سبعة ديال الخيل في المازوت كيخلص 700 درهم. والطوموبيل الوريقات ديالها اقتصاديه، ما فيها حتى شي مشكل، لا في الموتور ديالها ولا في الشاسي ديالها ولا في حتى شي حاجة. الحاجة الوحيدة اللي ناقصه فيها متابعينا الكرام حنا غادي نوري لكم هي الصالون. نوريهم الصالون، نوريهم الصالون اخي محمد باش يعرفوا بان الصالون هو اللي ناقص فيها فقط. الموتور كان مليح، السويلي خاصو واحد التغليفه على سيدي الى اخره، يولي صالون ممتاز. وهاد السيارة هذه كما قلت لكم اللي غادي يديها راه ما غاديش يندم عليها ان شاء الله الرحمن الرحيم. السيارة ديال الناس اللي باغيين يخدموا على راسهم، ديال الناس الدراوش. بزاف منكم يقول تجيب لنا السيارة ديال الدراوش، راه باقي غادي يجيب لكم هاوتات ديال الدراوش متابعينا الكرام، انوات الى اخره، موجود الخير ان شاء الله تعالى وثمن مناسب. وهاد السيارة هذه فيها واحد الثمن مناسب قابل للمفاهمه. الثمن ديالها متابعينا الكرام 2900، راه قابل للمفاهمه بطبيعة الحال. اللي عنده الغرض انه يقضي الغرض راه يتصل بالسيد وراه يتفاهم معاه. ضرب لهم دوره على السيارة كاملة. كما كتشوفوا الحالة ديال السيارة ما كاين لا accidenté لا ضرب لا جرح لا حتى شي حاجه، الموتور ديالها باقي مليح، الشاسي ديالها كما قلت لكم متابعينا الكرام باقي مليح. اللي عنده الغرض متابعينا الكرام يتصل بالسيد وراه غادي يتفاهم معاه ان شاء الله تعالى. راه درويش السيد، راه درويش، راه غادي يتفاهم معكم ان شاء الله تعالى. المهم ما نطولش عليكم متابعينا الكرام، هادشي اللي كان عندنا في هذا la vidéo. واحد من المتابعين شنق علينا قال لك ودي عرضنا la page السيارة للبيع، احنا عرضناها للبيع. اللي عنده الغرض يتواصل معاه، وحتى انتم الا عندكم شي سيارة باغيين تعرضوها للبيع ما عليكم الا ديروا لها فيديو تصيفطوها لي في الانستغرام ولا في الواتساب ولا نعرضها لكم بالمجان بدون مقابل، والله يسهل على الجميع. هاد la page راه هي ديالكم ماشي ديالي. المهم ما نطولش عليكم، هادشي اللي كاين في هاد la vidéo. ما تنساوش ال like، ال partage والتعاليق الزوينة ديالكم. السلام عليكم.